يا نفسي لا تتكبري، سيأتي يوم من ربك تتباري، في قبر الدود تؤكلي. يا نفسي لا تتكبري، سيأتي يوم من ربك ترحلي، في قبر الدود تؤكلي. كيف تعيش ما تصلي، كيف تعيش ما تزكي، كيف تعيش ما تصلي، وينتظرك التراب. كيف تعيش ما تصلي، وينتظرك الدود. كيف تعيش ما تصلي، كيف تعيش ما تبكي، كيف تعيش ما تصلي، كيف تعيش ما تزكي، ما تصلي، وينتظرك التراب. يا رب لا تحرمنا من الجنة، آمين. يا رب لا تحرمنا من الجنة، اللهم آمين. يا رب لا تحرمنا من الجنة، يا رب لا تجعل من القوم الطاغين. لا تجعل من قوم الظالمين، لا تجعل من يا رب لا تحرمنا من الجنة، يا رب لا تحرمنا من الجنة. قول لي سميتك دابا، سميتك؟ أنا محمد. ايوا، وقول لي شي حاجه باش تقولها لهم، قولها لهم. اش بغيتي تقول لي؟ يا ربي ما تحرمنا من الجنة. ياك امين يا هادشي اللي بغيت. احسن حاجه كتبها. هادشي اللي بغيت. اي والله. لا ما كانش لا والله. السلام عليكم. انا في مراكش دابا. قرا لنا شي آية. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال فرعون ذروها يقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. فقال موسى إني عدت بربي وربكم، إني عدت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. صدق الله العظيم. شنو بغيتي تقول شي كلمه، عطيني شي كلمه. شنو باش كتحس في هاد اللحظه هادي؟
شنو كتحس في هذه اللحظه هذه؟ شنو بغيتي تقول الامه العربيه والاسلاميه والمغاربه كاملين؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. يعني صافي مات الرحمه ما تكونش فينا. لا اله الا الله. انت سبحان الله مرتاح في هذه الحاله هذه. شوفوا انتم، ما بغى ياخذ فوقيه، ما بغى يلبس الصنداله، ما بغى يطلع معنا للدار، ما والو. ها قرا اللحن زوين سميت باش تطلع تاكل فيك الجوع. الله يرحم ليك الوالدين. انا عرفتك، انا شوف، انا راه ديجا عندي العائله كامله في اكادير. شوف كنمشي لاكادير، انا كنعرفك انت ولد اكادير، ولكن اش جابك مراكش بالضبط؟ اجينا صافي، راه خوتك حنا صاحبي. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا راه عنده فيديوهات في يوتيوب، ما بغاش سبحان الله، ما بغى يبقى بحال هكا ومرتاح في هذه الحاله هذه. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. شكرا. هم والديك يلا تغدى معنا يلا. والله ما الله يرحم الوالدين، الله يرحم والله خويا كليد عطوني هذيك النت الغداء عطاك كليد. خذ الصندالة، خذ. خلي غير هذيك، حيديك فوقيك، والله يرحم. شوف لا بغيتي ربي يسهل عليك، لا بغيتي ربي يسهل عليك. بالله لبست السنجره، الله يرحمك الوالدين. لا حشومه عليك والله، الا حشومه عليك بالله. وفينا بغينا شي جمعيه خيريه تتعامل معاه، بغينا فينا وما فينا. هاد الناس هما اللي خصنا نتعاونوا معاهم. سبحان الله. شو انا من كازا جيت لمراكش عايش مع هاد الحاله. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. تعرفوا يا نفسي لا تتكبري، سيأتي يوم من ربك تدفعي في قبر الدود تؤكلي. يا نفسي لا تتكبري، سيأتي يوم من ربك ترحلي في قبر الدود تؤكلي. كيف تعيش ما تصلي، كيف تعيش ما تزكي، كيف تعيش ما تصلي.